Tu prends la photo ici, voilà. Voilà, voilà. وشنو l'histoire تاع la photo؟ واش تقول لنا على هذه الصورة برك؟ واش تقول لنا عليها هذه الصورة؟ واش تقول عليها؟ هذه الصورة، هذه خمسة هادو هما organisaw ال congrès هنايا ويخطوا pendant 3 mois وما découvratهمش فرنسا. بعد ما découvratهمش ضربت ب l'avion تاع l'avion داخل ال chambre وين وساو المؤتمر. وانت منين دبرت هالصورة يا استاذ؟ ها؟ منين جاتك الصورة هذه؟ هذه جاتني من عند خويا الكبير ها؟ وحفيظي واسمه إجراوي سعيد. ها؟ C'est اول نوفمبر 54 qui m'a donné l'original. هذه c'est n'est pas d'original. L'original تنغوري ذيك la photo l'original. ها، وانت وشني مجاهد؟ وشني انت بالمجاهد؟ Bien sûr. ها، شكون انت يا استاذ؟ 54 au premier rang des FFS. إيه، الله يبارك. من 63 ولا اليوميين رانا نناضلوا. وتعاملت مع ناس تاع الجنوب، مع مسيله وهذوك، ولا ما كاش تاع مسيله من تعرفهم؟ تعاملت مع عبد القادر الباريكي. عزيز. عبد القادر الباريكي. هي عزيز. nom de famille. هي صحيح. عبد القادر الباريكي نعرفه. ها، تعاملت معه، شفته وتلاقيت به؟ تعاملت معه. ايه، الله يبارك. وين؟ هنا في المنطقة هذه؟ تعاملت في المنطقه نتاعنا نتاع بني كسيره حتى الجبل بابو. والزوجة تاعو راها هنا اليوم؟ ما على باليش ولا ما على باليش ولا راهي هنا. اسمع، عندك كلمة تسلم عليك. يا او خويا. كاين خوه رابح. يا خويا، نسلم على فاميلته ونسلم على عياله وعلى ولاده. ها، روح عبر عبر، ما تخافش، هاي خارجه من القلب. واش دار عبد القادر باريكي؟ ما كانش deuxième مجاهد اللي وسع، واليوم ما كانش اللي يهدر عليه. صح، ربي يرحمه ويوسع عليه، ربي يرحم الشهداء الكل. زيد، واش تقول لخوه رابح؟ خويا نسلم عليه. ها؟ نسلم عليه، فاميليا محترمه. هم جاوا العام اللي فات لهنا. C'est une famille révolutionnaire. هذا ما بارك الله فيك سيدي، شكرا. شكرا.